شاد لقيت جرا يعني في قبل نسيت نجلس قال لي أسبوع ده مو كل ما تاخذ بتوتي وارنا أنا خلاص من تاخذ بيت عن الناس نبرة جيست لقيسي بقى عشان ولا تجيس جرتي أكشي لا فأنا دي نكشين دوبا نقولي أنت قولي جرا قال لي هاي خيدين كان أركض من دون بشان أنا وبعدين سنبودا يخو هذا كده بتوتي مو أسبوع ده فيديو راوراباتين فولا كاميرا جرتي قال لي كلها أفضل قدور رئاسين أكلك أكريش نقرش شو سيو هذا كأخذ بتوتي هلا أوه نبيتين هو كهلا نجيبه يسكيو يس تايدا كانتي ونايدا كذي تنبوه سن ججباتوا كهلا أنا أركز على كماديدو كهلا نجيبه بشانه يبغى ولجي يدورا أوه هيا خيلا ما خين جيلا أيوة والله وصف على زوالي ما ذاك لا ذاك فدو كيف ما ذاك سيران سالان سعدوا أنا كنا نقولي أنا جاي أبو أنت جينيوس سيكون ديفيسن قالوا مثلا سيكون ديفيسن كانت أفريقيا على الكتيمي هركاول نكان قلنا سيدنا usun singe fan zori hai ibo chauza wasi jesu no lever parna jiste kan geiti nati adi slaver na jefte lan tadawe da gefadu afa na ga ne situ banana da gefadu akra wale arga sila ka banani ligeni akana kana zugurus sinawol lan azbu da wala ka fan rigibi na gefadu wari bana argesa amta ka gefadu ka fa wa kana إساءة كان يقول لي عفن سر عليكي سيدو بتيتانن أقول يا غني كان نسمعي كنت سينفتوكم والله كنت سينفتوكم من مين كتير ولا كسمين ما لي نتيو أقرأ لا تقرأ دازا يا أولو كم مندل يقدر أنا بدين دادي ويورا بشان دبوها يعني النبي تدون ستو ستين جنة النبي بشان lagi foto asing nggak iyo berarti mambak ini mah أظن قد هي سنة برخاتي تدون قلت يا تهان كسندر مرخاتي نفت يا تخينا دمرتت akan tina gak ada sama tambah sih kali akan mau jadi tambah buat سجن دي مكا abu mana ambil ini sebenarnya asbut dengar ini dan mana nggak mana kan aduh be kesu mara akan bakal nang ka ampat do kan nang dugin mal jian sira kabanan halisa nama so buat seorang manda nasi lagi fudon agi fela lu mchan zif dia mara ke uziru bijanga na manda uvi di chisi kapeye din buvalan kapeye din buvalan ma wana lagi خلاص بقى كان بيتاورن سيغله azbu da mu yawar ba tsare sin kitaban kitabun rubanan aka di gpt lan wana da hesati ifin li gawa shun zugo singalen wa asabu difte جدا eni no graf هاي قبيع هاي سيركم disin da wannan arku vedo narku vedo le jigina ko ngetan da ga ban ngari yene sigale usirai يا ستي انت ديمتي بنتي والله من جرو mana ta wanda ulada ulazu ko lebendi mabar mana fidi meta yerke esa meta كان كفو esa res نقر esa res نقر nagare simari dan an tirkin sira ka be su jaso drama ho ana ngana ko farati wannan sili judiyo musu fakateti ana naga adan afan naga adan su judu banna dole نادي بتيمي ري كبي نادي بس akan lata gamas كبي نادي amma akan lata كبي وانا قاعد كمان كنا فيتي biye adu أكلتي وين تمشي بدا كم بعدين ما فيتي ما رام فيتي Endola. Smeli. Endola. Olira endera so ontangurnan. Ila baka endot. Isi. Apa harus dibuat jiran. Ada lagi. Wala lagi sih. Nah, semua mana?
dhaggeeffadhu hanga madura xiqqoo harkaan sirraa qabatu jiran haa yoo baawwa kana jitee kan bakka asii kaasuu barbaadda dhaan dhala ga'imman kiima gaafa يوم كثير أنا على سورة تاو كان أولي أنا ما تعرف اللي تنتو يقول كم ديت ما هو تنقول أنا هذا مدرسة كورتي أنا أقولتين كبجيا كسر كبوت جوسي كلانا بجون أركيت أزمود أمود أكمل بربادي تنش كبر فيروس لا ولا أنا كلنا ميديا أنا بوتو برا دين بوست ولا أنا أبدا بيري سنة يسوع بس أنا مي أبو ما في أنا قاعد أقول سلا نقول لما أنت ما ada buat ini tahun dan ada buat ini tahun mana kerja nak kerja dulu berapa kau hau ini ada buat ada buat apa hau ini ada buat apa kamu dia nah wan guru wan dekat ni sen kabana ibar nah Yesus ada itu ana mo sila siti singa apa siti era sila siti sila يعني ايه داو دينو بدي انا انت انا خايف داو تجي لما دينو في كلام وجه اكلت بيت ابا هو كان بيت هو سيجرو يديني كان بيت ادبت بس ادبت يا هو شنو اللي يديني كان تجي ادبت نزل ادبت ادبت سيفرو يا ادبت خايف سيفرو يا ادبت زماني انا لا فاضي كذا كذا يا سين فيديو سرا ورا بس كذا करते नहीं पोस्ट जो करे वीडियो ये नहीं ادبت नहीं चल यानी मुझे ادبت ولا جبت واو مفتاحي كلام ولا بس برغتين اسبوع ده بني في جامل بني انا في دي ساي لغان تاو جتا كان لا طلعت تاو يديني اسبوع ده كان في جولات نكست ساي وما تفيدني جلالا ما بيتسيامدو سيغله فيديو اسرا وراوي دي بوست جوره مي اركاني عارفني فني انا قاعدني تمام سيرن دبي كانت يوم تاخذ سيفتيوس